جيت لقيته مدخل وحده للدار. او انا مشيت غير نهزي واحد السيدة، ومن جيت على غفلة لقيته مدخل وحده للدار، ومن غوت ما شدني ضربني وهذا وهذا. تتجاوبنا automatiquement، تنسولها تتجاوبني، تنسولها تتجاوبني، تجاوب. واش هي intelligente؟ واش مرا متنوعيه مزيان؟ كاين شي وحدين تيكونوا surdoués، intelligente تفكر، او هي تتعرف تكذب، او هي مجرمه واعرة. هنا بقات بين الشك واليقين في هذه السيدة هذه. جبنا هاد la permanence، دخلنا. تينعس البشر تيفيقوا الجنون، واللي خارج في الليل باش يقضي شي شغل ولا شي عمل راه بشر، واللي خارج في الليل باش يكريسي، باش يسكر، باش يخربق راه شيطان. هذاك هو شيطان الانس. وهذوك هما علاش سدوا الحملة التطهيريه على شياطين الانس اللي تيديروا المشاكل. كنا خارجين واحد الليله، وكانت ليلة كانت ايام الشتاء، كان الشتاء وحنا خارجين، وتنعرفوا تنخرجوا وتنبداو ديك الحملة التطهيريه مع 9 الليل وتنكملوها مع 6 الصباح. دور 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 دور، 9 الليل حتى ل 10، حتى ل 11، حتى ل 12، حتى ل 1، تتكون عاجبانا شويه، ماشي عاجبانا، تكون الخدمة شوية سهله، ان الناس غاديين جايين. تندخلوا هذه القهوه، تنقلبوا، نشوفوا هذه القهوه، نهزوا هذا شمكار، نهزوا هذا تيستهلك المخدرات، نهزوا هذا مثلا ما عندوش شي la carte، واحد مشكوك فيه، suspect، تنهزوه تدو. ولكن ما تتفوت ديك الوحده، تتبقى جوج، ثلاثه، اربعه، وتدخل المدينه. تما فين تنبقاو حنا مكمدين في ديك ال fourgonnette، تندورو تندورو تندورو، فيها تماره شويه، ولكن تيكون مفاجات كبار. من 1 الليل تكون مفاجات كبار، لانه تما فين تلقاو القبض على مجرمين متلبسين بمحاولة السرقة المشدده، سرقه بالكسر، سرقه السيارات، سرقه كذا، تبدا في هذا الوقت هذا. هذيك الليلة كنا خدامين، وصلت شي 1 الليل، كانت شوية الشتاء، هي شوية خاويه. حنا دايزين في واحد القنت حدا واحد القياده، قيادة حداها جرده، تيبان لنا وحدين عن بعد. تيبان لنا كان واحد الاخ، واحد الصديق ديالي، كان سايق السياره، الزميل ديالي في العمل، وقلت له ضوي ضوي، دير phare، مرة مرة تيدير phare. درنا phare، ما يبانوا واحد الربعه جالسين في واحد القنت، واحد هاز في يدو واحد القرعة ديال الشراب. وبانت لنا واحد المراة غادا في اتجاه ديالهم في الليل، مراة هازه واحد ال sac وغادا في اتجاه ديالهم، وهذوك واقفين لهيه تيشربوا. هذوك شافوا الطوموبيله ديال البوليس وعرفونا، هربوا. واحد ربع القرعة من يدو ديال الشراب، ديال الخمر، وترست، وهربوا بربعه، ودخلوا مع واحد الظلام، ودخلوا مع واحد الزناقي، الناس كنوصلوا لهم. هذيك المراة شافتنا، دارت وجهها، شافت بان بوليس. كان واحد الكيوسك ديال واحد تيبيع الكاسكروطات خاوي في الليل، ما كاين حتى واحد، خاوي. مشات درقت وراه. حنا بقينا غاديين، هذوك هربوا. المراة تتبان لنا الدرقات، مال هذه الدرقات؟ سير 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 حتى الكيوسك، انا نمشيو. وانا هبطت الزجاج، لا ايه اجي اجي. وهي تخرج، قلت اجي هنايا، وهي تبقى جايه. ماك تخبيتي؟ قالت لي خفت اسيدي. مناش خفتي؟ قالت لي خفت من دوك السكيريه. قلت انت خفتي من السكيريه؟ انت السكيريه هربوا ودرتي شتي الطوموبيل بوليس وتخبيتي. شنو عرفتينا حنا بوليس؟ لان واحد البوله كان ضربت عندنا الضوء، بانت سيارة الشرطه. اجي لهنايا. وهي تجي، قال لها واحد الدري طلعي. بغات تطلعوا، ويقول لي السائق اللي حدايا شوف شوف ال sac ديالها. قلت لها جيبي ال sac ديالك. وهي تقول لنا اش من sac؟ قلنا ال sac ديالك ولا نهبط من الطوموبيل. قالت لي ايه ال sac ديالي. وهي تبت ال sac كبير. قال انت نسيتي ال sac ديالك تما، نسيتيه. قلت ال sac ديالك مشيتي. قالت لي ديالي. قلت لها هزها في يدك، مالك مالك خليتي بغيتي تطلع الطوموبيل بلا بيه؟ ايوا خويا خفت. خفتي طلعي. هاد المرة من طلعناها كان واحد العدد ديال شي شادين شي ستة ولا سبعة ديال الاشخاص، هذا سكران، هذا كذا، كويلات راكبين. شي وحدين suspects مشكوك فيهم، ما عندهمش la carte nationale، ما زيناش معاهم. وهنا تنقول واحد الخرجه، نقولها للناس بان بعض المرات تيوقفوك رجال الشرطة في الليل، تيقول لك la carte ديالك، تتوريهم la carte ديالك، la carte nationale، تجبدها بحال هكا، تجبد la carte nationale، تيقراها، تيقول لك طلع. والناس بعد الناس تيقول لك وصاحبي انا بلا كارت وما هزوني، داونا صالحه la carte. تيهزوك لانهم تيشكوا فيك تتواجد في واحد المكان مشبوه فيه، وفي واحد الوقت مشبوه فيه، وواحد الحي ماشي ديالك، وما شرحتيش الغرض فين غادي بالضبط. تيهزوك واخا la carte ديالك، عندهم حق، وتيديوك وتيبحثوا معاك، يديوك la permanence، وتما تيبوانتيوك، شوفوا السوابق اللي عندك واش كذا وكذا وكذا، غادي يطلقوك. لان واحد ما يتخلقش الا رجال الشرطة قلتي لها la carte وقال لك طلع، وتقول هيك عندي la carte، la carte بوحدها راه la carte ايه مزيانه تكون عندك، هزه معك باش ما تخلصش غرامه. راه كاينه غرامة فيها 300 درهم لما بقاوش لك البطاقة الوطنية هزه معك. ولكن عندهم حق يديوك باش يبحثوك، لانك انت تتوج واحد المكان مشبوه، واحد المكان اش تدير فيه؟ ما خدعتيهم شيء، ما جاوبتيش مزيان. هذيك السيدة قلنا كما قلنا طلعناها وقلنا لها فين كنتي انت؟ قالت كان سيدي مدابزه مع راجلي، انا من سلا وانا مخاصمة مع راجلي، وجيت عند واحد صاحبتي حتى هي سلاويه، عاد كانت هنايا في هذا الحي، هذا الحي كانت فيه، وجيت عندها. وجا خوها في الليل شارب وبغى يتكرفس عليا، وفي الاخر خافت منه، قالت لي: خويا، شوفي فين تمشي. هزيت الساكي وانا خارجه غنشوف شي اوطيل ولا شي حاجة فين نعس. هذه المراة في خطر. ثانيا، هذه المراة هذه كما ذكرني صاحبي وتنذكرها انا، كانت مراة نظيفه، كانت مراة نقية نقية في وجهها، وكانت زوينة وكانت زوينه. علاش نكرر كانت زوينه؟ هذيك المراة ماشي ديال الخريج في الليل، وهذيك المراة ماشي ديال تخاصم مع راجلها وتساكها، ماشي ذاك النوع، لان هذاك الجمال ديالها انا قلت حفظها الله. في ديك الليلة كنت ساطط مع شي وحدين كنت تكرسوا عليها، لان كانت امراة جميله، ولكن هذا ما كانش كافي. ما كناش ما قلنا حنا bon غادي نشوفوا لها اوطيل هذه المراة هذه، ولكن غنبحثوا مع هذه المراة هذه واش هادشي تتقول لنا صح، واش هادشي تتقول لنا صح. ثانيا، عندها واحد الجرحه هنا في يديها، والجرحه ديالها pansement. تتقول هذه من ضربني راجلي، ضربني بواحد الموس اليديه جرحني وخرجتو. اذا عندك مع الولاد؟ ايه، عندي مع بنت وولد. فين ما ولادك؟ راه خليتهم لي في الدار وجيتي مثلا هنا، جيت عند صاحبتي. قلنا bon نبداو بالبدايه، la carte ديالك. عطاتنا واحد ما عندهاش la carte nationale، عطاتنا، قالت la carte nationale خليتها ليه في داري في واحد الصاكي، ما خلينيش نديه، خليتها تما. عطاتنا واحد عقد ازدياد هزها معاها ملويه في البسطام. انت عندك la carte nationale مصوباها وخليتيها في دارك، وانت هزها معاك عقد الزياد قديمة ملويه، هذيك العقد الزياد شحال في ديك البسطام. واش هاد la carte، هاد العقد ديالك انت داير هنا فين طاحت la carte nationale؟ قالت لك لا سيدي. واش ديال وربما بحال كان لقى البوليس، لا قال البوليس غتلقاهم ب la carte nationale، ما بعقد الزياد قديمه. على اي، قبل ما نديوك الكوميساريه غادي نرجعوا معاك عند هاد المراة هادي اللي كنتي ناعسه عندها وخرجتك. اخويا، قالت لك تقول لي جبتوا لي البوليس، جبتي لي البوليس ولا شي حاجة وغتغوت معاهم، وانا ما بقاش ندخل عندها، انا ما ندخلش عندها، انا ما رجعش. داك خوات كان مسخوط واش تفر شي حاجه، وهي اللي قالت لي اختي دبري على راسك. وغير ورينا الدار، غير نهضروا معاها. مشينا، قالت لك رجعنا ديك الحومه تنقلبوا، ما عقلتش على الدار. كيفاش ما عقلت؟ قالت لك والله ما عقلت. لا، دوزو دوزو من هاد الحومه، دوزو دوزو من هاد الدرب، دوزو دوزو. بقاو غادي نتدب لا واحد الدار هكا. هادوك الشماكريه اللي جالسين في الطوموبيل، دوك اللي شادين منهم شماكريه ومنهم شي وحدين، كل واحد علاش بدخلوا على الخط، ولا شي واحد تيقول لها شوفي اختي، انا وداد الحومه، شنو سميتها؟ شنو سميتها؟ تتقول لي عزيزه. عزيزه، عزيزه، اش تدير؟ تتقول لي عاد كلات هنا، عاد كلات هنا. شوف الشاف، كاينه وحده سميتها عزيزه حدانا، دور حداها. تنمشيو، تقول لك هاد، تنقول لها ديال الدار، ماشي ديال الدار. تقول ربما تلفتي، ندقوا على المراة، تندقوا، تخرجنا شي عزيزه كبيره، شي مراة. السلام عليكم، مساء الخير يا سيدي. والو باس. تنقول لها هذه عزيزه، سمحي لنا صدعناك. واخويا انا قلت زعما ربما حيت هذيك هي عزيزه اللي عندنا في الحومه، صافي امي عزيزه، صافي الدنيا هانيه، الدنيا هانيه. والله ما ننسى ذاك النهار، تنتفكر دوك الاحداث اللي تيوقعوا داخل ال fourgonnette. زيد قلب عاوتاني هاد الحومه. خويا انا ما عقلتش. على كيفاش ما عقلتيش؟ كيفاش جيتي عندها؟ كان عيطت عليها، عندي التليفون ديالها، وعيطت عليها وقالت لي جي لبلاصه الطاكسيات وانا غنجي ناخذك. خدتني بلاصة الطاكسيات وزدتني في طاكسي وداتني لدارها. انا ما عقلتش. عطينا التليفون ديالها. عطاتنا واحد التليفون، جاوبنا واحد السيد فيه. السلام عليكم. السلام خويا، لاباس؟ بخير، كذا كذا. واش انت الزوج ديال عزيزه ولا الاخ ديال عزيزه؟ شكون عزيزه؟ هذا لا خويا لا. وهذا رقم التليفون؟ لا، ماشي ما عرفتوش انا هذا الرقم. شكون طاح في يديكم هذا الرقم هذا؟ واحد السيد عطاتو لينا. قال انت واش هذا التليفون ديال هاد صاحبتك عزيزه؟ اه ديال عزيزه، راه لي. خويا انا صاحبة عزيزه. اختي انا ما عرفتكش انا، شكون انت؟ شكون عزيزه؟ حنا ولينا في التخربيق، احنا بدينا في التخربيق. صافي، لا لا صافي، ندخل الكوميساريه. دخلنا الكوميساريه، جلسنا في الكوميساريه. السيدة ولا مشكوك فيها، الصاك اللي خلات، واش متبعين معايا؟ الصاك اللي فاش وقفت على fourgonnette، طوموبيل البوليس هنا، fourgonnette، مش عارف fourgonnette ديال تيسميوها، fourgonnette، ما وقفت عليها، خبات صاكها وجات عندنا بلا sac وبغات تطلع الطوموبيل بلا sac. التليفون اللي عاطينا ديال ماشي وحده عزيزه، الدار اللي تلفت عليها وذاك السيد عاد كرات. هذه عندها هذه.